Hi يا صبايا يا حلوين ويا أمامير، بما إنه ما ضل إشي للعيد حبيت أورجيكم القطع اللي وصيتها من موقع خزانتي. طبعا قبل شوي وصلوني كم قطعة أنا وصيتهم. طبعا صبايا هلأ موسم الدرسات الربيعية اللي ما طيب شوفوا لي هذا ال dress صبايا ما احلاه. طبعا هاد في منه كذا لون وبيجي معه كمان ال belt تبعه. شوفوا قد ايه design ال belt حلو و very simple و thin. يعني هنا سأصمت قليلا على جمال هالقطعة. طبعا صبايا هاي القطعة مش مبطنة، يعني انا لابسه شايفين تحتيها شورت، بتقدر تلبس تحتيها شورت، تقدر تلبس تحتيها فستان طويل للمحجبات. وهنا سأصمت قليلا على جمال هال dress، هاد مش معقول شو cute. طب شوفوا لي جمال هذا الطقم صبايا ما احلاه، خريفي بموت. انا والله العظيم بحفى لالاقي مثل هيك طقوم ال bijou dress. شوفوا احلاهم. شوفوا لي الطقم الثاني اللي من هذا ال style ال bijou دريسات، طبعا بده كوي اكيد لانه كان لسه هلا فتحته. شوفوا لي هذا الطقم ما اجمله. طبعا صبايا في منه 3 الوان. شوفوا كمان صبايا هذا ال dress ما احلاه. طبعا هو طويل طويل، نفس الشيء في منه كذا لون. شوفوا لي هال dress مع جاكيته قد حلو. لا هاد ال dress غرام وانتقام. طب نحكي عن جمال هذا ال dress، لا مش معقول، مش معقول الوانه، مش معقول ال mix الالوان اللي فيه وقد يعني انا القصات هاي عم تعجبني بطريقه مش طبيعيه. ما سكرته على الاخر، ما الي جلاده اذاكر كل فستان لانه في collection. طبعا صبايا بتقدروا تلبسوا تحت ال dress slipper، بتقدروا تلبسوا heels، تقدروا تعملوا بدكم اياه، بتقدري تلمي شعرك bun على هيك style فستان. شوفوا ما احلاه، same style.